عز وجل اللي أعطانا الثروة وقبلها الاستقرار والأمن في هذه البلاد. هذه البلاد بلاد الحرمين، بلاد تشرف جميعا أن نخدمها. والحمد لله بلدنا في كل الأنحاء في أمن واطمئنان ورخاء، مواطنين جميعا مجتمع على الحق الحمد لله. أسأل الله عز وجل أن يرحم من أقام هذه الدولة ومن عملوا معها في هذه المنطقة. دمت للوطن ذخرا وللأمة الإسلامية سندا. نحن على العهد دائما. مو يتواصل ووعود تتحقق. بالحب والوفاء نجدد الولاء.